ابو جنه، ان شاء الله ابنك ويا ابني طير بالجنه. انا ام ابني مات عمره صغير وسميته حسين، فالله يساعدك. دا احس بيك. هسه انا اريد اطلب شغله من اولي العقول، من اولي الالباب، الاساتذه، الدكاترة المحترمين اللي يفتهمون اكثر من عندي، بس اريدكم تفهموني شغله. الابن يطلع بالشارع يقولون نطببوه بالبيت، خاف يتعلم شغلات مو زينه، نطببه بالبيت يصير بيه توحد. طب الطفل بالبيت، يطلع لي دكتور بالمواقع يقول ممنوع يلعب الطفل بالموبايل، يرسم يقولون ممنوع يرسم بالموبايل لان يتخيل شغلات وخاف يرسم بيها. ما تقولوا لي وين نودي للطفل؟ طلع بناتي بالتصوير يقولون لا تطلعها خاف تنضرب عدسه، ما طلعها بالتصوير واحد يقول يا بني طلعها، مو مشتاقين للبنات واعلانهم حلو. العين حق، والرسول عليه الصلاة والسلام شو يقول؟ لو شيء سبق القدر لسبقته العين. هسه انا ما افتهم الطفل، هسه انا بنتي وين اخليها تقضي وقتها؟ بالموبايل ما يقبلون، بالرسم ما يقبلون، بالشارع ما يقبلون. بس قولوا لي هذا الحرص الزايد هم يأذي الطفل ومستقبل الطفل؟ ما تفهموني، تراني تاهت علي والله. انتم شلون تتعاملون ويا اطفالكم؟ كتبوا لنا بالتعليقات حتى الناس تستفاد وانا من ضمنهم. سد ابو جلده.